بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله. أخواتي، اليوم جبت لكم وصفة سحرية لعلاج السعال الجاف والكحة والبلغم اللي رانا نعانيو منهم هادو الأيامات بسبب التقلبات الجوية. وصدقوني أنا بتجربتي الشخصية راني نستعملها منذ سنوات لولادي ولينا احنا تاني الكبار، لأنها تصلح للكبار وللصغار وعندها نتيجة فعالة تبان من أول استعمال. حقيقة الطبيب راح تستغناي عليه من الآن فصاعدا، وتستغناي على هذيك الأدوية اللي راهي مخدومة بمواد كيميائية وعندها آثار جانبية، وفوق هذا هي غير فعالة وما عندها حتى فايدة. ونبدأ في المكونات على بركة الله. بسم الله. عندنا نص كاس تاع زيت زيتون، عندنا سنة كبيرة تاع ثوم مقطعة إلى شرائح كما هكذا، عندنا 5 حبات قرنفل، وعندنا ملعقة صغيرة مملوءة مليح تاع زعتر بري، وعندنا ملعقة صغيرة مملوءة مليح تاع عسل. راهي ماشي ضرورية في الوصفة لهنا، راهي اختيارية، ومن الأحسن يا حبذا يعني اللي عندها العسل الحرة تاع النحلة تستعمل تاع النحلة أحسن، ولكن ما كانش لاش تاع عسل الشفاء تجي في قارورات صغيرة. واللي ما عندهاش خلاص تقدر تستعمل العسل تاع السكر، هذيك اللي تستعملوها في الاستعمال اليومي. ونبداو الآن في تحضير الوصفة على بركة الله. نجيبوا كاسرونة نصبوا فيها الزيت، نحطوا لها الثوم ونزيدوا لها القرنفل ونزيدوا لها الزعتر، ومن بعد نزيدوا نكملوا نحطوا العسل. وكما قلت لكم البنات اللي يقدر يشرب الزيت هادي بلا ما يستعمل العسل، ما من الأحسن يعني انه ما يستعملش العسل هادي. والآن أخواتي كما راكم تشوفوا نحطوها هكذا على نار دليلة ضعيفة يعني حتى يرجع لنا الزيت هذاك دافئ، ما نخليوش يوصل لنا لمرحلة الغليان. كون يوصل لمرحلة الغليان راح يتحرقوا لي المكونات اللي لداخل اللي هما الثوم، وراح يتحرق لي زيت الزيتون، وبهذه الطريقة راح نكونوا خسرنا جميع الفوائد. الآن بعد ما دفيناه نجيبوا قارورة زجاجية باللارة كما أنا عندي هذه، ونفرغوها فيها. بسم الله. وهنا البنات راح نحفظوه في مكان بعيد على الضوء، ما نحطوهش في الثلاجة، وقبل الاستعمال نحطوه في مكان دافي باش ما يجيش بارد. وفي الليل نشربوا ملعقة كبيرة قبل النوم، وما نزيدوش ناكلوا من وراها اي حاجه. والصباح كيما نوضوا نزيدوا نشربوا مغرفه كبيره على الفراغ. ولا كان داروا لنا النوبات تاع السعال الجاف في الليل نقدروا نزيدوا نشربوا شويه باش نرطبوا الحلق تاعنا. وصدقوني الفرق رايحين تلاحظوه من اول استعمال. وبالنسبه للاطفال اللي عندهم صعوبه شويه في شرب زيت الزيتون، وخاصه كي يتمزج مع رائحه الثوم، تقدروا تحطوا لهم شويه تاع العسل كيما درت انا، ويجيهم الذوق تاعو شويه بحلاوه، رايحين يتقبلوه باذن الله. فقط نوه انه بعد مرور 3 ايام نصفيو الزيت هذاك من الثوم والقرنفل والزعتر، ورايح يبقى لنا صالح للاستعمال حتى يخلص، يعني الى حين نفاذ الكميه. أخواتي، نتمنى ربي يشفي كل مريض ويرفع عنا كل بلاء ووباء يا رب العالمين. ولكن حسيتوا بأني قد أفدتكم ولو بحاجة قليلة، ادعموني باللايك والبارتاج والاشتراك، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديدي، وما تنساوش تخليوا لي كومنتار في الأسفل باش نكونوا على اتصال دائم. وفي الأخير أخواتي، أرجو منكم تدعيوا لي لأمي بالرحمة، لأنها صاحبة الوصفة الأصلية، وإن شاء الله يا ربي تكون صدقة جارية على روحها الطاهرة يا رب العالمين. وشكرا.